في الأفلام والقصص والروايات وحتى في أفلام الكرتون دائما ما ينجذب الناس ويفتنون بالشخصيات الشريرة والتي تكون غالبا ضد القانون. ويعني حسب الإحصائيات أكثر الناس إذا ما كانوش كلهم أعجبوا بما كان يفعله توم بجيري، لكن إذا فكرت جيدا في الأمر فجيري هو فأر متطفل وتوم هو حيوان أليف يقوم بمهمته العادية في حماية منزله. ثم في الواقع مثلا أخبرني، إذا أردت اقتناء حيوان آليف هل ستشتري قطا أم فأرا عفينا يجلب لك الأمراض ويقتات على أكلك؟ فكر فيها. مثلا في أفلام باتمان والجوكر ولا في فيلم الجوكر الأخير تابعنا الجوكر ذلك المختل الحقير الذي يريد تدمير مدينة غوثام، لكن طبعا لا أحد يهتم بالمدينة. ثم يعني طبعا إذا بغينا نعطي مسلسل آخر، ما رأيكم في مسلسل لا كازا دي بابيل؟ هذا المسلسل الإسباني الشاهر، مجموعة من الخارجين عن القانون المختلون عقليا يروعون دولة إسبانيا ويسرقون الذهب والأموال ويزيدوا يحتجزوا الرهائن، وطبعا الجميع يشاهد بحماس ويده على قلبه منتظرا خروجهم من البنك. يعني شيء عجيب جدا. ثم أنه قد يكون البطل سارق مختل قاتل وربما يكون تاجر مخدرات وإرهابي، لكن لن تهتم وغادي تشاهد بكل حماسة وتتعلق بالشخصيات وتريدهم أن ينجحوا رغم أنهم يفعلون أشياء شريرة. السؤال لماذا يحدث هذا؟ يعني باش نجاوبكم على هذا السؤال صعيب الحال. الإجابة أصلا عن هذا السؤال هي معقدة جدا وقد لا تكون دقيقة، لكن سأحاول تلخيصها. أول جانب هو الجانب النفسي. يجب علينا مواجهة الظلام الخفي داخلنا، فلكل منا مشاعر وظلام سلبي يحاول كبحه ويرى في الأفلام فرصة في التفريغ عن ذلك. كما أن سيغموند فرويد، ولو أنه بين قوسين ما نتفقش معه كثيرا، يقول بأن الطبيعة البشرية مدفوعة بشكل بيولوجي باش تكون معادية للمجتمع، وبمرور الوقت يتم كبح هذه الهوية بصح تظل موجودة. يعني المشاهد كيشوف شخص يطلق العنان لأفعال الأنا الشريرة دون أن يعاقب قد تكون سبيل لإرضاء عقله اللاواعي. كما أن نوايا الأشخاص الجيدين والأبطال في الأفلام لا تكون دائما نبيلة، فحتى لو أنها ظاهريا في صالح المجتمع فهي تنطوي على نوع من الانتقام وغيره، كما حدث مع بروس واين في باتمان، مما يجعلنا نرى الشخص الشرير أكثر صدقا حتى لو كانت أفعاله سيئة. ويقال أيضا أن تكون مجرما أفضل من أن تكون ضحية. الغضب محفز أكثر من القلق والخوف، وأغلبية الناس كيتعرضوا لمصائب في حياتهم يصابون بدمار نفسي، لكن في الروايات والأفلام نرى البطل يحتضن تلك المصائب ويواجهها ويستخدمها باش يكون بطولي، يعني حتى لو في الجانب الإجرامي. لهذا فعقلك اللاواعي لا يمكنه إلا الإعجاب بقدرة المجرم على تخطي الصعاب. وهذا ينقلنا لنقطة أخرى، كل ما كان المجرم قوي ستزداد قوة البطل مكافئة له، وتزداد الحماسة وعدم التوقع، وتستمتع أكثر بالمشاهدة والقراءة، وخلال هذه الرحلة لا إراديا ستجد نفسك معجبا بالمجرم. الجانب الثاني اللي غادي نهضروا عليه هو القدرة السينمائية على الإلهاء. تخيلوا معايا في رواية قريتوها ولا فيلم شفتوها، المخرجون والكتاب وكتاب السيناريو يعتمدوا على مجموعة من الأشياء. مثلا تكوين الشخص الشرير، على الأغلب هذا الشخص الشرير غادي يكون ذكي وعبقري ويدرس الخطوات بدقة، وتكون عنده قدرة عجيبة على التوقع والتخطيط، مما يكسبك ولا يخلي عندك تقدير تام لقدراته العقلية. أن المخرجون دائما ما يحاولوا إضفاء لمسات وحركات جسدية ملازمة للشخصيات، كضحكة الجوكر ومشية الجوكر ورسم جيري الفأر المعتوه بطريقة جميلة وكيوت مناسبة للأطفال والأشخاص والأعين، طبعا وشكل البروفيسور الطيب ولمسته لنظارته كل مرة يكتشف فيها شيء جديد. كما أن المخرج سيركز على طفولة الشخص الشرير والاضطهادات التي تعرض لها، وقد يصور بشكل جميل، ربما يرعى أمه ويحميها ثم يضيق ذرعا بتهكم المجتمع ويواجه الصعوبات. لكن هل سألتم أنفسكم لماذا يقوم المخرجون بهذا؟ في دراسة عام 2012 قام بها 3 أشخاص، ريتشارد كين، مونيكا ماكوي وإليزابيث باول. هذه الدراسة
تتحدث ولا بعنوان Rooting for the Bad Guy Psychological Perspective. يهضروا فيها على Fundamental Attribution Error أو ما يعرف بخطأ الإسناد الأساسي. أكدت الدراسة أنك لما كنتش تعرف شخص ما فإنك تفقد القدرة على التعاطف معه، وغادي تعتبر باللي أفعاله نابعة منه. مثال: تجد شخص غريب، مباشرة غادي تقول إذا قام بفعل جيد هو شخص جيد، إذا قام بفعل سيء فهو شخص سيء. لكن في حالة ما كنت تعرف الشخص ولا صديقك ولا عندك عواطف معه، غادي يكسبك هذا نوع من التعاطف فتحاول التبرير له. فعندما يجبرك المخرج سينمائيا على تكوين عاطفة مع الشخص المجرم، فلن تقم بإسناد أفعاله لشخصه وذاته، إنما ستسندها لظروفه المحيطة، وأن ما فعله هذا الشخص المجرم كان مبررا، أو ما يعرف بالمير exposure effect، أثر التعرض المجرد، حيث أنك كلما تعرضت لشيء بكثرة على الأغلب ستحبه بمرور الوقت، حتى لو لم يراودك هذا الشعور في البداية. لهذا ما يقوم به المخرجون والكتاب من عرض الجوانب الإنسانية والزمانية والمكانية للشخصية ليست بشكل عشوائي، وإنما لإضفاء شعور عاطفي مراد إيصاله إليك، دون أن ننسى طبعا بطاقة المرض النفسي. فبعد أن يوصل لك المخرج هذه الرسالة، ما سيقوم به المجرم فيما بعد سيبدو طبيعيا بحكم مرضه، ولن ينقص هذا من تعاطفك شيئا. لهذا المخرج والكاتب بمهاراتهما سيعززان ارتباطك بالشخصية مهما حدث ومهما فعل من أعمال إجرامية. في الأخير لا تقلق، ما تشعر به هو شيء طبيعي نتيجة حبكة القصة والمؤثرات اللغوية والسمعية والبصرية. الشعور اللي راك تحس به هو شعور مقصود من صناع العمل، وما يعنيش أبدا أنك تتعاطف مع شخصية مجرمة أنك مختل نفسي بالضرورة كما قال الأخ فرويد. لكن رسالتي لك أنه مهما قرأت من رواية ولا شاهدت من مسلسل وفيلم، لا تنسى أن ما تراه هو مجرد خيال، وما تخليش عاطفتك الجياشة أنها تخليك تغير فطرتك السليمة. الإجرام يبقى إجرام وممنوع، قتل الناس، النهبة، السرقة ممنوعة بالقانون والدين والأعراف. لهذا لا تسرح بخيالك قليلا، كن جميلا لطيفا في الواقع، واعرف الخيال من الواقع. واعرض قناتي على كل أصدقائك، ولا تنسى الاشتراك في القناة. كان معكم شادلي أسامة، وكالعادة لنا لقاء آخر.